حلو الواحد لما يهتم دائما بجسمه ويحاول يجهز عضلاته ويتمرن ويحرق السعرات الحرارية الزايدة ويحافظ على الدورة الدموية ويروح النادي، واكيد يتعلم التمرين الصحيح. في Mr Muscles دائما تتعلمون وتتعرفون على التمارين الصحيحة باشراف اشهر المدربين واحسنهم في الكويت. حلقة اليوم راح نكمل معاكم مشوارنا وتمرين عضلة الصدر مع الكابتن خالد سليم. بصراحة فاجأني بالحلقات الماضية، واليوم اتمنى انه ايضا يكمل مشوار المفاجآت في تمرين هذه العضلة. Mr Muscles معاكم بعد الفاصل. نرحب فيكم مرة ثانية من بعد الفاصل مع الكابتن خالد سليم، اللي للأمانة مستمتع بحضوره في حلقاتنا وعشنا معاه أفكار جديدة غير تقليدية. نكمل اليوم مشوار التمارين الغير تقليدية مع الكابتن خالد، ويعطي العافية للأمانة هالإنسان هذا مشكور وما قصر، تعب معانا وايد وللحين بعد التعب قبال. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور. يعطيك العافية. كابتن اسلام شلونك؟ الله يعينه، مبين العرق والتعب، الله يكون بعونه ان شاء الله يا رب. اليوم ايش عندنا؟ اليوم عندنا شيء الناس وايد تدور عليه، اللي هو عروده. العروده، عصبك قوي، يعني لما يقول فلان عصبه قوي، فلان عرد، التمرين الجاي راح يعلم الواحد شلون يوصل حق العروده والعصب القوي. يعني مثلا انا امسك ايدي، لو واحد اثنين او ثلاثة بيحاولون يحركونه ما يقدرون. ما يقدرون. شلون؟ فيلعبون فنون قتالية زين حقهم هذا. ايوه. ودائما دائما العردين حيل، الرباعين يشيل وزن حيل بعدين ينقطه بالارض، عرفته؟ تلقاه عرض حيل هذا ما عنده يعني جسمه مو ذاك الزود، يعني مو نفس كمال الاجسام، وفي عضل بس مو نفس كمال الاجسام، بس عنده قوة خيالية. هذه احنا بنوفرها بتمرين يسمونه تمرين العروده. تمرين هل انا مثلا كلاعب كمال اجسام احتاج او العب حديد، احتاج بين فترة فترة العب تمارين لها علاقة بالعروده والعصب؟ يفترض ليش؟ يفترض كل شيء، لان مرات انت تحتاج تشيل وزن مثلا تقبين او يسمونه deadlift. deadlift اي، هذا وايد الايد عندي تعلق وخلاص ما تشيل وزن، مع انه وزن خفيف. اي نعم. فالسبب شنو؟ انه ما عندك انت عروده حقها. لا يبي له عروده يا جماعة، ضروري عروده. زين. التمرين هذا مثل ما قلت له علاقة بالعروده والعصب. العصب، عشان كذا احنا نسوي تمرين تقني يسمونه isometric contract. الانقباض الايزومتري، ال isometry يعني شيء ثابت. انقباض ثابت، يعني شلون؟ الحين العضلة لما تحركها إيه؟ يصير فيها قصر وطول، قصر وطول. حلو. ولكن isometric مثلا يابسة، بس شنو؟ ثابتة، بس يعني يابسة. ما ترخى اثناء التمرين نهائيا. نعم، تكون يعني عرده. عشان شو تكون عرده؟ أيوه. الاسم ما شاء الله وايد طويل، خلانا نحس باليوع وايد. يعطيك العافية كابتن، باخذ فاصل على ما افهم منك شنو معنات الاسم بعد مرة، وبعد الفاصل نواصل معاكم ونشوف التمرين باشراف الكابتن خالد سليم واسلام، الله يعطيه العافية. طبعا ال physique عندنا اربع وضعيات اساسية. نبلش بالوضعيه الاولى، الوضعية الامامي. الوضعية مثل ما تشوفون، الريل اليمين تكون على الجنب، شاد الايد، شاد الكتف، منطقة الخصر تكون مسحوبه، الصدر، ولا تنسى ايدك الثانية. اغلب اللاعبين غلطهم انه يشد الجنب اليمين وينسى الجنب الشمال، لانها ما لها حركة فينسى انه يشدها. طبعا لا تنسى اربع اصابع يكونون محطوطين على الخصر نفس ما هي موجودة هنا. معاكم مرة ثانية من بعد الفاصل. كابتن خالد فهمني الموضوع كله، فاتوقع التمرين راح يكون روعه ومهم لكل شخص يبحث عن العروده، يبحث عن isometric contract. isometric contract، قلتها صح ان شاء الله يا رب. فشنو التمرين؟ شنو طريقته؟ وشنو الاسلوب راح نتبعه اليوم مع اسلام؟ هل وزن ثقيل مثل ما شايف ولا؟ ولازم وزن، طبعا ما نقول ثقيل حيل، لكن وزن راح يتعبك، لان حركة راح تكون ثابتة، الحركة الثابتة راح تتعب حيل، العضلة يصير لها راح ترجف، انت جسمك يرجف، طبيعي، هذا اللي نبيه. يعني في توتر عضلي بعد؟ لازم توتر عضلي، هذا محتاجينه، نفس ما شفناه الحلقة الاولى. انا شفت اسلام مسكين الله يعافيه. زين، بس في طبعا isometric و track 20,000 طريقه. احنا اليوم اخترنا طريقه واحدة بجهاز. حلو. لانه راح يسعفنا وايد، نقدر نسويها بدامبل. لا، لازم شيء يعني ما يصير بار، لازم شيء منفصل عن هي الثاني. تعتمد على ال1 by 1. ايوه. يعني بالضبط. كل عضلة Isolated، منفصلة. ايوه. أي. حلو، منفصلة عن الثانية. منفصلة. حلو، ممتاز. شلون ممكن انا اتبع الاسلوب هذا في جهاز مثل هذا؟ الحين طبعا تروح تمرينك العادي الكلاسيكي وتطعمه بثلاث جولات، sorry، هذا التمرين راح يكون اربع جولات، ما مو ينفع. ثلاثه؟ ما ينفع ثلاث، لازم تعودنا اربعه. قبل ثلاثه. لازم هذا اربعه. حلو. لان على اساس بالتناوب. ماشي، راح نستخدم هذا الجهاز. يقعد كان قاعد يسوي ضغط عادي، يرفع التمرين، دز التمرين، راح يثبت ايد اليسار ويحرك اليمين. هذه الحين العضلة اللي هني قاعد يصير لها العروده اللي هو يعني انقباض. العضلة قاعد منقبضة. تتحرك والعضله شايله. ثابته. يروح هذه، يروح 10 طقات، من يروح 10 طقات يصير العكس. الحين هذه بس تعبت وصار لها عروده. هذه كانت بالبداية وصار راح. فيها توتر عضلي بعد. اي نعم، هذيك كان بالبداية بدت. زين، يعني كان في عروده وبدت. الحين لما يخلص 10 طقات خلصت الجولة الاولى. يعني الثنتين 1 by 1. ايوه. جولة كاملة 10 ب 10، 20 طقه تقريبا نقدر طبعا. نقول. اي نعم. لو تلاحظ ان بالجولة الاولى بدينا باي حركة؟ اليمين تتحرك. اليمين تتحرك. اليسار ثابته. ثابته. بعدين الجولة بدلناها. الثانية يصير العكس. راح يصير ما ريح مسكين. ايوه، زين، راح يصير هذه اللي تتحرك عشان نوازي، لا يصير ان هذه دائما عليها بداية ال load وهذه مرتاحة. انا خاف يتعب والله كابتن، انه ورا بعض دخلناه، يعني يعطيه العافية اسلام. عشان يعني كذي ما حاتي. ينفع ثلاث جولات، لازم اربعه، تريح وتبدا، تريح تبدا، تريح تبدا. حلو، الراحة في مثل هاي التمارين، يعني وايد ناس يقولون صراحة صعب التمرين هذا، فبعرف ايش كذا لازم اخذ راحة 20 30 دقيقة بين كل جولة وجوله ولا ايش كثر؟ انا افضل تقنيات الراحة مالتها دقيقة. يعني عادي اخذ دقيقة مثل كاملة. كلاسيكي عادي. حلو. الا تذكر لو التمرين اللي رحنا له، التمرين مع الثاني ال fly. مع ال fly القوه. لان في تمرين قوه، تمرين قوة ياخذ منك وايد مجهود ونفس. مجهود، فوصل دقيقة ونص، دقيقتين، ماكو مشكلة. عادي ما في مشكلة، لكن بالتمرين هذا والتمرين مال الحلقة الاولى عادي دقيقة. بالضبط. واقل شوي ولا؟ الراحة يعني في ناس يقولون 30 ثانية، في ناس يقولون 40 ثانية، في ناس هو 50 ثانية. اقل شيء الراحة المطلوبة 20 ثانية، ليش؟ ليش؟ لان شنو سبب انقباض العضلة؟ وجود سكر يسمونه جلايكوجين. هو يسبب انقباض عضلة، هذا اذا يخلص من العضلة من وين تجيبه؟ من الكبد. المخزن حق لازم الجلايكوجين. اعطي الكبد وقت عشان تنتج. 20 ثانية. 20 كافية. ثانية. بس المشكلة مو 20 ثانية، المشكلة النفس مالك. النفس. يعطيك العافية، احنا بنختم على الجولة الثانية حتى نشوف شلون بدل، او الثالثة اقصد. الثالثة. واكيد الوعد معاكم باكر والتمرين جديد، ما راح اساله شنو عندنا باكر، ادري ما حيقول لي، بنشوف مع بعض ان شاء الله في حلقة باكر التمرين الجديد والاسلوب الغير تقليدي مع الكابتن خالد سليم، والله يعطي العافية اسلام اللي بيتعب معنا اليوم. يلا اسلام، جولة اخيرة. تعال. قواك الله. نفس الاولى، راح يصير نفس الاولى. في امان الله.